بعدين حبيبي بعدين، الله يخليك. الله. وينه تم؟ تيم؟ أنا بالصالون. هيك قدامي. بقول لك أنا بالصالون، روح دور علي هنيك. الصالون؟ طيب ماشي، هدور عليك بالصالون. أوف يا الله الجو شوب كتير. اي والله تصدق، لك حتى درجة الحرارة وصلت 42 69 هيك، انه بين. انت اهبل شي ولا؟ شو؟ انت شو عم تعمل؟ انت اهبل شي؟ انا كم مرة قلت لك السيجارة بدخنوها بالمقلوب؟ لك عم تضل علمك طول حياتي انا؟ ايه شو عم تعمل يا اهبل؟ عم بعلمك كيف تدخن، ما بدك تعلم كيف تدخن؟ انت اهبل شي؟ ما بدك؟ طيب خلص على راحتك مثل ما بدك، انا مثل ما بدك خلص. قلتك امك تنزل اليوم؟ يمكن رح تطول. هيك شكله والله. وين السيجارة بتحطها؟ خلصت كبيتها. شو بعرفني هدول ما بيجوا الا بالعين. زال زال بوش جاكيتك ونزال. Alright. Old ways, new women, gotta keep a balance. The girl of your dreams to me is probably not a challenge. I've been counted out so many times I couldn't count it. Funny how now. اوه استنى استنى بس اشوفه. تيم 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 ها؟ داخل نتفاهم. طب اصبر شوي بس. تعال. People that think that I owe you shit. Payback's a bitch and you. روح من هون. لك هذا برنامج الصدمة يا حمار. ارجع ارجع يا بيي. شو بدك حبيبي؟ شو ناقصك؟ شو في؟ مصاري؟ خذ حبيبي مصاري، قد ايه بدك؟ خذ هاي كل اللي معي حبيبي، ما معي كاش غيرهم والله. ATM خلص نسحب لك من ال ATM، ما في مشاكل. خذ خذ حبيبي، خذ خذ هاي الك كلها حبيبي، هاي اغلى ساعة عندي. خذ حبيبي، مبروك عليك حبيبي، اي شيء بدك اياه انا موجود هون. okay حبيبي؟ شكرا عمو. ولو ولو حبيبي، لا سلامتك. شكرا. okay عفوا عفوا. وين راح هذا؟ وين الكاميرات؟ وين صدمة؟ انا انا اللي سويته فيني المقلب. ايش انا مش انت المصري هذا؟ مش اي مصري يا زلمه؟ مش انت صدمة؟ وراح اصدم حياتك يا لا بحياة امك ما تقول لي نصب علي المصري، نصب علي نصب علي. تيم نحن رايحين، لا توسخ البيت. okay.